وهو هناك عينه بتقع على واحد قاعد لوحده وشكله شبه القطط كده، وبيكون تايه زي هنتا. هنتا بيسأله إذا كان جاي من بره المدينة، فبيقول له أيوه. هنتا بياخد باله من الكوتشي بتاع كرة الطايرة اللي معاه، فبيقول له أنت بتلعب كرة طايرة؟ فهنتا بيعرفه على نفسه، والشخص التاني ده بيقول له إن اسمه كينما في السنة التانية. وهنتا بيقول له أنت بتحب كرة الطايرة؟ فبيقول له مش بالظبط، بلعبها وخلاص، مش بكرهها بس بكره إن أنا أتعب. هنتا بيقول له أنت بتلعب في أي مركز؟ فكينما بيقول له إنه بيلعب كستر. هنتا بيستغرب وبيقول له فعلا؟ شكلك مختلف عن اللي عندنا عصبي شويتين تلاتة أربعة. قول ما تتكسفش. هنا انت بتسأله انتوا فريقكم قوي؟ كلمة بيقول له مش عارف، بس اسمع ان الفريق كان قوي زمان وبعدها مستواه بدأ يقل. وبعدها كلمة بدأ يبص لهنا جامد كده ويقول له انا شايف ان احنا فريق قوي. هنا انت بيبقى عايز يعرف اسم مدرسته، ولسه كلمة هيقول له بس زميله بيجي وما بيقولوش وبيودعه.